فطاير الطاسة أو فطاير العشر دقايق بدون فرن لجوع آخر الليل وكمان الفطار. مفيش أحلى ولا أسرع من كده. العجينة بتاعت الفطاير هشة طرية لذيذة جدا، وكمان الحشو ميكس بسيط كده من حاجات بسيطة جدا، بس بيدوا نتيجة وطعم لذيذ والنتيجة حلوة قوي. علشان نحضر الفطاير هنحتاج 4 كوبايات من الدقيق الأبيض، هننخلهم كويس وهضيف عليهم معلقة كبيرة من السكر، رشة ملح، نص معلقة كبيرة بيكنج باودر، ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية. هقلب المواد الجافة كلها مع بعض في الأول، وبعد كده هنضيف الزيت. هحتاج لتلت كوباية من الزيت النباتي، وكمان هنعجن بحليب رايب، اقصد لبن رايب او زبادي المتوفر عندنا نقدر نستخدمه. لو هنستخدم لبن رايب هنحتاج لنص كوباية، لو زبادي هناخد علبة زبادي الحجم العادي. طيب لو ما فيش لبن رايب او زبادي هنعجن بنص كوباية من الحليب العادي وهنضيف عليها معلقة من الخل، هتدينا برضو نتيجة حلوة قوي والعجينة هتكون طرية وجميلة جدا. ومعايا كوباية من المية الدافية هضيفها شوية شوية وهعجن. ما نتسرعش ونضيف الكوبايه كلها مره واحده علشان نوع الدقيق بيختلف من نوع للتاني. هي العجينه خدت معايا الكوبايه كامله، واول ما بتلم نفسها بنزل بيها على مفرش السيليكون او الرخامه واعجنها حوالي 10 دقايق علشان تنعم تماما، وهغطيها وهركنها بس ترتاح، مش هخمرها لحد بس ما احضر الحشو. يعني تقريبا هسيبها ترتاح 10 دقايق مش اكتر من كده. بعد كده هبتدي اقطع العجين لكرات، يعني في حجم اكبر من الليمونة بشوية، يعني كرات متساوية بتكون بحجم مناسب علشان هي بعد كده لسه هتزيد معايا. تمام كده. وهاخدهم على صينية مدهونة دهنة بسيطة من الزيت علشان ما تلزقش. العجينة ما شاء الله هي طرية وفي نفس الوقت متماسكة، حتى واحنا بنفردها وبنبتدي نحشيها مش هنحتاج خالص ان احنا نستخدم اي مادة دهنية او دقيق علشان الفرد. بعد ما خلصت كل الكمية قطعتها ل 15 قطعة، يعني ما شاء الله العجينة دي هتعمل معايا 15 فطيرة. وهغطيها بفوطة او بكيس تلاجة علشان بس وشها ما ينشفش. وهبتدي بأول كورة شكلتها، هبتدي افردها زي كده بسمك معقول، مش تخين قوي ومش رقيق قوي علشان تستحمل الحشو وما تتقطعش. وهجيب اي نوع جبنة كريمي موجود عندنا، ممكن كمان جبنة مثلثات المتوفر عندنا نستخدمه. انا استعملت جبنة فيتا طعم الزيتون، التست بتاعها في الفطاير دي حلو جدا. كمان ضفت شوية من الفلفل الاخضر مقطعين، لو في كمان فلفل الوان يبقى حلو قوي. وكمان شوية من اللانشون، نقدر كمان نستخدم سوسيس بسطرمة، وكمان شرايح من الزيتون وجبنة موتزاريلا مبشورة. تقدروا تستخدموا اي نوع جبن متوفر عندكم. وببتدي اقفلها. انا بعملها دايرة وبضيف الحشو في نص الدايرة، وبعد كده بقفل النص التاني عليها. طب لو مش حابين تستخدموا اي نوع اجبان، تقدروا لو عندكم باقي فراخ او لحمه من الغداء او من قبلها بيوم تقدروا تستخدموها في الفطاير دي. كمان تقدروا تعملوها بالخضار بس والزيتون، ومعاه شويه بقى من اللانشون او السوسيس او البسطرمه المتوفر تستخدموه. مش لازم خالص نستخدم فيها اي نوع جبنه. هحشيها كلها بنفس الطريقه. ضفت الجبنه، شويه من الفلفل الاخضر، وكمان قطع من اللانشون والزيتون والجبنة الموتزاريلا المبشورة، وهقفل. استمر بنفس الطريقة لحد ما اخلص كل الكمية. ومعايا هنا على الطاسة كل ما اعمل 3 هضيفهم على طول في الطاسة، ما بيتاخدش وقت خالص. في طاسة نار اهدى من المتوسطة، يعني ما بين متوسطة وهادية تماما. الطاسة هندهنها دهنة بسيطة من الزيت. ضفت نقطة من الزيت وابتديت ان انا اوزعها بالمنديل، مش عايزة المواد الدهنية تكون فيها كتير. وهضيف الفطاير بتاعتي، وبعد كده هغطيها علشان نضمن التسوية بتاعتها من بره وجوه ما تاخدش لون بس. حوالي 10 دقايق وبعد كده بقلبها على الناحية التانية. وفي الوقت ده بكون حضرت 3 فطاير تانيين. شايفين اللون تحفة. بعد ما عدى كمان 10 دقايق على الناحية التانية، شايفين مستوية حلوة قوي، ما بتاخدش وقت، سريعة، مش هنحتاج ان احنا نشغل الفرن. بالعكس، وهنسوي كمان واحنا بنشتغل، يعني كل ما بنشكل او بنحشي فطاير بنبتدي نسويها في الطاسة ونشتغل في غيرها لحد ما هي تستوي، ما بتاخدش وقت خالص، سريعة وسهلة وبسيطة، وتقدروا في اي وقت تعملوها سواء للفطار او لجوع لاخر الليل. نبقى محتارين ناكل ايه وعايزين حاجة سهلة وبسيطة وسريعة.
ومش مكلفة، تقدروا تعملوها بأي إمكانيات متاحة عندكم، بأي حشو موجود زي ما اتفقنا، حتى ببواقي الغدا زي ما أنا قلت، فراخ أو لحمة أو خضار، بس المتوفر عندنا هنستخدمه. ودي النتيجة بتاعتنا طرية تحفة، شايفين؟ مفيش أحلى ولا ألذ من كده، لذيذة جدا، مش محتاجة معاها بصراحة كاتشب أو أي نوع صوص. يا رب الفيديو يكون عجبكم وجربوها، ما تنسوش لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.